سلام بنوتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي وعشرة مبروكه. البنات رحنا في اكسيون، رحنا راني في اكسيون البنات. المهم البنات غادي نمشيو شوية جهة يعني بجهة باش نشوفوا الجديد ديال اكسيون شنو هو. دائما اكسيو كما كتعرفوا كيكون عند هذاك الشيء اللي كيكون دائما ملي كيتسالى ما كيوليوش يعاودوه يجيبوه، قليل الحاجة اللي كتبدل اللي كيوليو يعاودوا يجيبوها. دائما الحاجة كيجيبوها كتسالى صافي ما كيوليوش ثاني يجيبوها. المهم كاين هاد الكيسان البنات اللي اليدين ديالهم ها هما فيهم البوربورينات كما كتشوف، فيهم الالوان، فيهم الصفر، فيهم الازرق، فيهم الغوزي، وهادو حتى هما زوينين صراحة، حتى هما عجبوني وزوينين، ما هما ماشي كبار وماشي صغار، يعني moyen، زوينين صراحة. هكا العصير او لا. كاين هادو البنات اللي كانوا جايبين ال moyen ديالهم كبار على هادو، ولكن ما بقاوش، بقاو غير الصغار صراحة. هادوك الكبار كيجيو زوينين وكيقدروا يهزوا لكم حتى الكيكه، وهذا اللي درتو كيكة صغيرة ولا كتجي. هادوك اللي شفتو يعني غير صغار هكا على حسب يعني frutos secos ولا شي حاجة يعني اللي هكا كيهزوا غير شوية. كاين البنات هادو اللي زوينين صراحة عجبوني، فيهم ثلاثة ديال الطبقات زوينين البنات. هادوك كانوا جايبين وحدين الغلاقه ديالهم كحلة، ولكن هادوك جايبينهم فيهم الغلاقه ديالهم تبان لي marron. البنات كاين هادو زوينين، واخا صراحة هما ما يصلحوش للشريب على ما اظن، فيهم دوك التشرشيفات هكا في سميتو ما يصلحوش يعني هكا تشربوا فيهم قهوة ولا شي حاجة، ماشي بحال فنجان normal. كاين هادو زليفات زوينين البنات واعرين، صراحة عجبوني البنات هادو، غير هما الالوان ما بقاوش، يعني الا كنتو غادي تاخذوا 6 ولا هذا غير خذوهم، حيتاش راه ما كيبقاوش، كيبقاو منفردين، كتلقاي 2 ملون، 3 ملون، وحده ملون، وحده. يعني اللي كانت باغية تشري زليفات ديال رمضان تحاول انها الا لقات شي لون تاخذو كامل، حيت الا بقيتي كتستناي اللون الاخر يجي راه ما غيجيش. اللهم خذي اي لون لقيتي منه، يعني 6 ولا شحال غتاخذي خذيه وصافي. كاين البنات هادو عجبوني صراحة حتى هما زوينين هكا. هادو البنات منين يكونوا الدراري في المدرسة وتبغي تنغمي على شي كويس نتاع القهوة والله العظيم، اولا شي كاس ديال اللويزه وتجلسي، هادوك صراحة زوينين. كاينين هادو البنات، هادو راهم كانوا هادو الطبيصيلات البنات ديال دوك الزلايف اللي شفتوهم اللي راهم تحت. كاين هاد الزليفات البنات مثلا هكا الدراري الصغار، حيت هما ما كيبغيوش يشربوا بزاف ديال الحريره او بزاف ديال الصوبه، دائما الا عطيتيهم بزاف كتبقى من وراهم، يعني هادو زوينين ويصلحوا حتى للكبار صراحة، اللي ما كيبغيش الزلايف يعني كبار، هادوك راهم زوينين moyen، ماشي صغار وماشي كبار. كاين الطبيصيلات ديالهم حتى هما زليفات البنات صراحة راه الثمن ديالهم مناسب، دايرين غير 1.19 اورو. كاين هاد الطبيصيلات اللي زوينين صراحة، هادو زوينين البنات، راهم كانوا جايبين الصغار وكانوا جايبين حتى الزليفات ديالهم حتى هما صغار، ولكن ما بقاوش. كما كتعرفوا اي حاجة كتجي سبحان الله كيطيروها وقليل فين كيرجعوا يردوا بحالها، قليل ولا جابوا كيجيبوا شي quantité اللي صغيرة. كاين هادو البنات اللي كاين ال moyen ديالهم والصغار وكاين الكبار ديالهم. كاين هاد الطبيصيلات اللي صغورين صراحة، اللي كتبغي كتحطي فيهم زويتينات، زويته ولا هكذا شي حاجة. المهم نزيدو نشوفوا شنو كاين الجديد، شنو كاين. المهم البنات كاين هذيك المرمول هذه صراحة الفوقانيه زوينة، عجبتني، ثقيلة وزوينه، تقدري تحطي فيها شي حاجة. كاين هادو ديال العطور صراحة جاوني غاليين، بالنسبة فيهم غير 4 ديال القرعات ودايرين 3.99 اورو. صراحة فكرت ناخذهم، ولكن فيهم غير 4 ديال القرعات وغادي تهز لي espace بزاف، يعني كان كانت هكا فيها 8 ولا يقدر بنادم ياخذها. شوفيها، ولكن فيها غير 4. كما قلت لكم هذه البنات راه فيها مارمول ثقيلة صراحة، ثقيلة، تقدري تحطي فيها 2.72 اورو، لا ماشي هي، تقدر عندها بزاف ديال الاستعمالات صراحة، زوينة عجبتني صراحة، حتى الثمن ديالها صراحة مناسب. راه كاين بزاف، راه كيجيبوا بزاف ديال الحويجات من هذا الشكل هذا ديال المارمول، صراحة كيجيبوا منه بزاف ديال الشكيلات. ها هما نتوما كما شفتوا هادو تاني تحط عليهم كويس تاع القهوة اولا شي حاجة. مهم هادو انا صراحة كنشوفهم ماشي عمليين بزاف لانهم صغيورين، ما غادي ينفعوا حتى شي حاجة صراحة. المهم البنات كاين هادو اللي حتى هما زوينين، هما صراحة زوينين هكا مشرطين، وتا يعني ماشي صغار، راهم كبر، ماشي كما كيبان لكم في الصورة، راهم كبر شوية صراحة زوينين. نزيدو شنو كاين الجديد. هادو كانوا البنات، هادو الترمويات كلهم كانوا. هادي حتى هي زوينة عجبتني، حتى هي جابوها جديدة. هادي فيها يعني جوج ديال الطبقات. كاينه الاولى وكاينه اللي مفوقه. صراحة زوينة البنات هذه، شوفوا الشكل ديالها وشوفوا المنظر ديالها شحال زوين. تقدروا هادو البنات تستعملوها هكا في رمضان، المملحات كنتو دايرين يعني جوج حاجات اولا هكا. الا حداقيتو مثلا واحد النهار وبغيتو حداقيتو بغيتو تعمروا الطبلة ديروا بزاف ديال الحويجات، يعني هذيك صراحة زوينة عجبتني. هاد الطنجره البنات انا كان يسحاب لي خفيفة، ما كنتش غادي نصورها لكم، كان كيسحاب لي خفيفة، بصح فاش هزيتها البنات ثقيلة ثقيلة، يعني ماشي من ديك الخفافات اللي داك الالومنيوم يعني ال inox ديالهم رقيق، لا غليظة وقاصحه قاصحة وثقيله. كاين هادو البنات هكا بغيتو تحطوا فيهم بيتزا صغار او لا شي حاجة، مهم زوينين تانا عجبوني صراحة هادو، حتى هما ثمنهم زوين. كاين المربعين على شكل مربع ومستطيل، وكاين هادوك اللي دائريين حتى هما زوينين. كاين هادو البنات هادو كانوا انا خديت منهم راه باقا عندي لدابا صراحة، كنت خديت غير وحده وصراحة كتجي زوينة، تحطي فيها حتى هي شي حاجة هكا، اما مملحات اما شي حاجة، المهم بصراحة زوينة. المهم بالنسبة للبنات هادو القطاعات لفتوا الانتباه نتاعي وبغيت نسولكم، يعني انا صراحة من واحد الوقيته سمعت بان القطاعات ديال البلاستيك ماشي يعني صحيين، وصورتهم يعني غير باش نشوف يعني علاش ماشي صحيين، لان كنت سمعت واحد الفيديو واحد اخر قال لك يعني غير حيت كيتجمع فيهم الوسخ، اما الا حكيتيهم مزيان بعد ما تستعمليها تحكيها مزيان هكا وتنقيها راه صافي راه ما كتجمع لا وسخ لا حتى شي حاجة. المهم تكتبوا لي في التعاليق شكون فيكم اللي كتستعمل ديال الخشب وشكون اللي كتستعمل ديال الميكا. كاين هذا البنات عجبتني علاش، لان عندها الشبكة ديالها، ولا درتي دجاج هكا في الفران او لا الحيمه في الفران او لا بحال بالنسبة اكثرية بالنسبة للحم ديك الشحمه ما كيشربهاش داك اللحم، كتبقى كتقطر لتحت. علاش صراحة ديك الشبكة زوينة عجبتني انا. كاين هادو البنات ديال الكيك وسميتو هاد المستطيله هذه زوينة البنات، بغيت نوريها لكم لانني انا عندي خديتها واستعملتها زوينة. هذاك الخر ديالها يعني قاصح ماشي من هادوك اللي خفافات، عجبتني. كاين هاد الطنجرات البنات هما زوينين حتى هما جابوهم جداد. وكاين هادو البنات بالنسبة اللي عندها يعني في espace في الكوزينة هكا ديال العطور، تقدري تستعمليها لاي حاجة.